السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. واحد التحيه كبيره للناس اللي يلاه انضموا القناه، فكنقول لهم شكرا لكم بزاف وشكرا على الدعم ديالكم وعلى الثقه ديالكم. اليوم جيت لكم بواحد الدرس في اللغه الايطاليه. غادي نشوفوا يعني في لا يعني كيفاش غنصرفوا الافعال اللي كيكونوا كما كنقولوا لا بريما كونيوغاسيوني. ما معنى لا بريما كونيوغاسيوني؟ هما جميع الافعال اللي كيساليو باري. اذا الافعال اللي كيساليو باري ها هما عندك اي فيربي كيفيني يسكنوا اللي كيساليو باري كنسميوهم افعال دي لا بريما كونيوغاسيوني. اما تسمعوا هذه كاين لا بريما كونيوغاسيوني وكاين لا سكوندا وكاين لا تيرسا كونيوغاسيوني. حنا غنشوفوا هاد الاولى، وبالبعد ان شاء الله فيما بعد غادي نشوفوا كل فعل او لا اش من طبيعه اللي كيمشي له او لاش من موضه كيمشي ليه. اذن هذا الفعل مثلا بحال بارلاري اللي هو تكلم او تحدث، بحال مثلا مانجاري، بحال جوكاري، بحال بالاري، بحال لافاري، بحال مانداري. هادو كلهم الافعال اللي كيسالي توتي فيربي كي finiscono con are sono i verbi della prima coniugazione. اذا حنا غادي نشوفوا هاد الافعال كيفاش يمكن لينا نصرفوهم يعني في البريزنت اللي هو الحاضر او المستقبل. الحاضر اللي حنا فيه هو البريزنتي. سمحوا لي الكتابه لانني هاد الكتابه حال موقع راني ما مولفاش نكتبها، ولكن عند رغبه واحد الاخت قالت لي راه ما كتفهمش كيفاش ديك الكتابه كما كنقولوا الكتابه اللي كنكتب بها انا، فبغات تبقى هكذا يعني تكون فرقه باش تفهمها اكثر. المهم ماشي مشكل، حنا الاهم في هادشي كامل هو تكون الميساج واضح ويكون كله ان شاء الله كل شيء يكون مفهوم. المهم غادي نرجعوا للدرس كيف ما قلت لكم. الافعال او الاي فيربي كي finiscono con are sono della prima coniugazione. اذا حنا غادي نشوفوا هذا الفعل. مثال الفعل اللي غنشوفوه هو il verbo parlare اللي فعل تكلم او تحدث. غنصرفوه في الحاضر او في الحاضر يعني هذا الحاضر حاليا، ثم غنشوفوه في الماضي كيفاش يمكننا نصرفوه. غنعطيكم مثال ويمكن لكم بنفس الطريقه تصرفوا به نفس الافعال اللي كيساليو باري يعني لو ستيسو مودو، يعني نفس الطريقه غتصرفوا جميع الافعال. اللي خاصكم تفهموا ان هاد الفيربو بارلاري كما قلت كيسالي باري. يعني مثلا بغيتي نقول انا تحدثت او تكلمت نقول ايو بارلو. شوفوا معايا ايو بارلو، تو بارلي، lui parla, noi parliamo, voi parlate, loro parlano. هانتو غنعاود ايو يعني انا اتحدث او اتكلم، تو بارلي هو يتكلم او يتحدث نفس الصيغه، لاي اللي هي، ولوي هو لاي هي، ولوي فهي كتعني هو. بارلا يتكلم، نوي معناته نحن نتكلم parliamo. voi يعني أنتم voi parlate تتكلمون، loro parlano هم يتكلمون. هي نفس الطريقة io parlo أنا أتكلم، tu يعني أنت أو أنت بحال tu parli، لاي هاد لاي معناتها هي، واللوي هو. نفس الفعل لا يتغير parla. noi parliamo نحن نتكلم أو نتحدث. voi parlate يعني هم يتكلمون parlate con la e. loro parlano. إذا جميع الأفعال اللي كتسالي بآري sono della prima coniugazione. وباش غادي نديروهم يعني في الحاضر او كما كنقول حاضر الوقت الحاضر، فكتاخذوا الفيربو يعني الفيربو كيفاش كيسالي بآري، تحذفون آري كتحذفوا هذيك آري وكتزيدوا مثلا بحال هذا الفعل او مثلا هذا الفعل درتو لكم غير باش تفهموا واحد الحاجه، لان عندكم هذا الفعل مانجاري اللي هو اكل، وكاين الفعل الاخر اللي هو جوكاري تا هو. لا بغيتوه غنديرو معكم مثلا مانجاري هو مانجاري كاين ام لا ا لا ان لا جي لا اي لا ا لا ار لا اي. ايو مانجو غتقولوا لي مانجو تو مانجي، لاي ولا لوي مانجا، نوي مانجامو، voi mangiate, loro mangiano. هانتوما كيف ما قلت هاد الافعال اللي كتسالي باري هي اري
sono i verbi della prima coniugazione. وفي الموضو يعني في البريزنتي اش كنديرو؟ كنحيدو هاد اري، هاد الاري كتحيد اري، وكنزيدو بالنسبه لايو يعني انا كتضيف كتزيدو غير او، وبالنسبه لانتي كديروا اي يعني كتكتبوا اي، وبالنسبه لاي ولوي تضاف ا، لو تو اي ولاي ولوي ا، ونوي نحنو كديروا امو، وفوي يعني انتم كديروا اتيه، ولورو كتزيدوا انو يعني كتحيدوا اد اري وكتزيدوا هاد الحروف او اي بالنسبه لكل كلمه. بالنسبه لانا كنقولوا ايو مانجو تحذف. عندك مثلا فعل اخر بحال مثلا مانداري، غنكتبوا لكم هنا مانداري، انا كتبته. هذا الفعل اللي هو مانداري يون فيربو دلا بريما كونيوغاسيوني. علاش؟ لانه ينتهي باري. غنحيد اري، ولا بغيت نصرفو في البريزنتي غنكتب يعني هنا عندي ايو عندكم تو. المهم مثال كنكتبوا ايو نكتب مان وديماند، وغنزيد اش غنزيد بالنسبه لايو؟ غنزيد او، غنكتب ايو ماندو. مفهوم؟ بالنسبه لتو غنكتب ثاني ماند، غنحيد هذه حد اري حنا حيدناها، غنكتبوا ماند وغنزيدو اي ماندي، تو ماندي. بالنسبه للاي ولا لوي غنكتبوا لاي ماندا، لاي ماندا، نوي ماندامو او ماندامو، voi mandate loro mandano. على نفس الطريقه كتحيدوا غير اري وكتزيدوا هاد اللي كتبت لكم. كنزيدوا بالنسبه لايو اللي انا او، وبالنسبه لهي كتزيدوا اي، وبالنسبه لاي او لوي بحال هي او هو ا، وبالنسبه نحن امو اتي، بالنسبه لانتم ثم انو بالنسبه لهم. اذا اللي خص تعرفوا كتحيدوا غير اري ثم كتضاف هذه الحروف. هذا بالنسبه للفعل اللي كما قلت الافعال اللي كتسالي باري وكنبغيو نصرفوها في البريزنتي. غادي نشوف مثلا كيفاش يمكن لينا نصرفوا هذا الفعل اللي هو فيربو بارلاري او فعل يعني تكلم او تحدث او اكل، نصرفوهم في الماضي يعني الباس تيمبو باساتو بروسيمو، باساتو بروسيمو يعني الحاضر يعني الماضي القريب، يعني الباساتو بروسيمو هو الماضي القريب يعني هو الماضي داكشي اللي درت. بس نقول مثلا شي واحد كتهضر معاك تقول ليه اكلت شربت خرج، يعني هادو كلهم فهي افعال مصرفه في الماضي. مثلا هذا الفعل مثلا نشوف هذا الفعل اللي هو مانجاري في الحاضر كنقولوا ايو مانجو انا اكله، ولا بغيت نقوله في الماضي فنقول انا اكلت انت اكلتي هو اكل. ولكن باش نديروه في الماضي فخصنا واحد المساعد فعل اللي هو كما قلت لكم في هذاك في واحد الحصه ان هذاك الفيربو افيري او الفيربو اسري كيكونوا سونو دي فيربي وسونو ايضا دي اوزيليار يعني مساعد فعل. فهاد الحاله باش نصرفوا الفعل منجاري في الماضي خاصنا واحد المساعد اللي هو افيري كنستعملوه كمساعد. كيف قلنا في الفعل افيري شفناه كنقولوا ايو او تو اي لوي ا lei ha noi abbiamo voi avete loro hanno. هذه شفناه هذا هو الفعل avere في البريزنت يعني في البريزنت كنقوله. ولكن باش نصرفوا الفعل مانجاري يعني الفعل اكل في الماضي خاصنا لابد من واحد المساعد اللي هو هذا الفيربو هذا الافيري كومي اوزيلياري باش يساعدنا كمساعد. غادي نديروا هذا الاوزيلياري اللي هو او زائد هذا الفيربو مانجاري خاص يكون يعني نستعملوه كومي اون بارتيسيبيو باساتو يعني لو بارتيسيباسي يعني هذاك البارتيسيبيو باساتو. هذا الفعل مانجاري كولي مانجاتو يعني كنقولوا ايو mangiato ho mangiato tu hai mangiato يعني هاد مانجاتو راه كتبقى كانت عندنا يعني مع الفعل افيري او مع الاوزيلياري في الباساتو بروسيمو فما كيتغيرش الا كانت مع افيري. اما الا كانت مع اسري فكيكون حديث اخر. وغادي نشوفوا قاعده اخرى
مثلا بحال هاد مانجاتو كيبقى كهو وثم تضاف فقط افيري كومي اوزيليار. كنقولو ايو او مانجاتو، tu hai mangiato, lei lui ha mangiato, noi abbiamo mangiato, voi avete mangiato, loro hanno mangiato. بحال مثلا هذا الفعل مثلا نقولو parlare اللي شفنا قبيله، البارلاري الفيربو parlare غادي نصرفوه بنفس الطريقه في الباساتو بروسيمو. واش غنقولو؟ خاصنا ايضا اللي هو المساعد ديالو هو الفيربو افيري فاش كومي اوزيلياري في البريزنتي. نقولو ايو او، اش غنزيدو عليها؟ غنكتبو او الفيربو يكون عندنا افيري افيري يعني في البريزنتي بريزنتي بيو هذاك الفيربو اللي غادي نصرفوه يكون كومي بارتيشيبيو باساتو بارتيشيبيو باساتو بارتيشيبيو باساتو. يعني هاد بارلاري غتولي بارلاتو بارلاتو. نقولو ايو او بارلاتو انا تكلمت، تو اي بارلاتو هي تكلمت يعني في الماضي، لوي او لاي بارلاتو هي انت تكلمتي، لا تو اي بارلاتو انت تكلمتي، لا او لوي يعني هي او هو تكلم، نوي ابيو نحن تكلمنا، انتم تكلمت. يعني كنهضروا على الماضي. اذا خاصكم تعرفوا كما قلت جاء دائما في هذه الافعال اللي كتسالي كتكون اما كنستعملوا الافيري او اسري في البريزنتي بيو البارتيشيبيو باساتو، ومن هنا كيتسمى هذا الباساتو ولا كنقولوا تيمبو باساتو بروسيمو اللي هو الحاضر. يعني كنصرفوا هذا يكونوا عارفين هذه القاعده. بالنسبه للافيري هي ايو او تو اي lei ha, noi abbiamo, voi avete, loro hanno più il participio passato del verbo. إما مثلا بحال هاد المانجاري كتولي mangiato، parlare كتولي parlato، ballare تولي ballato، mandare mandato، dipende del verbo. هذا ما كيتبدلش نهائيا في الباساتو، كيبقى كما هو لأنه مع الفيربو أو مع الأوزيلياري افيري. يعني هاد الاوزيلياري اللي كاين هو افيري فما كيتغيرش. الا كان معاه اسري فكيتغير تماما. المهم هادشي كاين اللي كاين الخوت. كنتمنى هادشي اللي قلت لكم يكون فادكم ولو بالقليل. الا كانت عندكم شي تساؤلات او شي اقتراحات فما تبخلوش عليا بالتعاليق ديالكم والنصائح ديالكم، وان شاء الله غادي نشوفوا فيديو اخر غادي نكملوا فيه هاد الافعال اللي هي لا بريما كونيوغاسيون. ومن بعد ان شاء الله غادي نشوفوا حتى الفيرب اسيري اشنو هما الاختلافات اللي كتوقع وكيفاش نديرو حتى هو في الباساتو بروسيمو. بهذا كنهي الفيديو، كنقول لكم السلام عليكم والسلام عليكم.